خدام دونك ما خاصناش نضيعوا الوقت. الوغ لي جيست ديالنا خاصهم يكونوا ميثوديك. فاش ندخل دونك نورمالمون نقلب على لو فونكسيونمون ديالي ديال لو ماتيريال ديالي على لي سورس داسبيراسيون لي ديال باش نكون ميثوديك في خدمتي. داكوغ الوغ من بعد كنشوفوا لي برونشمون كاع لي برونشمون اللي عندنا كيلكو سوا ديال لوكسيجين ديال لاسبيراسيون كيف ما قلنا. الوغ من بعد كنشوفوا البريباراسيون دو ماتيريال. دونك ملي كنشوف بريباراسيون دو ماتيريال دونك كنهضر هنا على لو ماتيريال بور لو بيرسونيل. دونك اللي كنا قلنا دونك نورمالمون خاص يكونوا لابسين دي بلوز بروبر افيك دي كالو اي لي ماسك اليغون ستيريل، حيت ملي كنخدموا افيك ان نوفوني اللي هو يلاه خارج لواحد لافي اكسترا ايتيرون. دونك هاد لافي هادي دونك هاد لا ترانزيسيون من لافي انترا لافي اكسترا دونك هنا نورمالمون هو في واحد لو ميليو اللي هو ستيريل. دونك ملي خارج عندي لافي اكسترا ايتيرون دونك خاصني نغاردي هذيك لا سيبسي ونغاردي ديك لا بروبروتي ونغاردي باش ما نسببش ليه في المشكل ديال لي زانفيكسيون اللي كيوقعوا. داكوغ دونك يعني حتى حنا بيرسونيل يعني حتى حنا ماشي تكوني جايه بيجامتك داتي بيا لوبيتال كامل ولا يعلم الله وغنجي وغندخل وغنمشي نخدم افيك ان نوفوني اللي هو باقي ستيريل باقي بروبر باقي. دونك او موان لا سال بيبي كيف ما قلنا نورمالمون لا سال بيبي خصني يكون حتى دي كازاك حتى دي كالو حتى عندي دي غون ستيريل دونك يكونوا عندي لي بافيت. دونك فاش ندخل نخدم افيك ان نوفوني نكون نخدم دون مانيير اللي هي بروبر ودون مانيير اللي هي ستيريل. دونك بالنسبه لو ماتيريال ديال لي سوان نوفوني دونك غنعطيه لكم. دونك بالنسبه لو ماتيريال دونك عندنا لو نيسيسير بور ليفالياسيون د ليطا دو نوفوني، عندنا لو نيسيسير pour la ligature et soins de cordon. Donc باش غنديروا les soins de cordon ديالنا وباش غنديروا la ligature ديال le cordon. Voilà, donc عندنا le nécessaire pour les soins des yeux, donc les colliers وداكشي اللي غنديروا ليهم pour soins des yeux. وعندنا le nécessaire pour injection de la vitamine K. دونك كتعرفوا كلكم لا فيتامين كا دونك كان انتي هيموراجيك كنديروها عند كاع لي نوفوني نورمالمون كدا سيستيماتيك و سيرتو عند لي نوفوني اللي كتكون عندهم لا بوس سيرو سانغين. الوغ من بعد كناخذوا لو نيسيسير بور لي مونسوراسيون باش كناخذوا لو بوا ديالنا ولا تاي يكون عندنا ان متر ريبون باش ناخذوا لي بيريمتر كرانيان توراسيك. داكوغ من بعد لو نيسيسير بور لابياج دونك حنا ديجا هضرنا كهادشي حنا كنديرو جوست ان بتي رابيل باش نبداو الكور ديالنا. دونك لو نيسيسير بور لابياج انا كنقولها وكنعاود جانسيست الله يخليكم. دونك لابياج ديما فاش نكون نوجد لو ماتيريال داكوشمون نوجد معايا لو نيسيسير دابياج ماشي حتى يتزاد عندي وعاد نبقى نقلب ليه انا على الحويجات ونضيع الوقت. دونك هنا كاين لو ريسك ديال الريفواديسمون. الوغ بور بريفينير ليبوثيرمي دونك خاصني نوجد كيف ما تنوجد الماتيريال داكوشمون نوجد معايا لو نيسيسير بور لابياج ديال داك لو نوفوني. دونك لو براسلي ديدونتيفيكاسيون دونك لو براسلي يعني انديسكوتابل يعني لو براسلي خاص لا ساج فام ايل فوا دير لاكوشمون ديالها دونك خاص تبقى واقفه على لو براسلي. يعني واش عندك ان سكس فيمينا ولا ان سكس ماسكولين تبقاي واقفه على لو براسلي ديالك. دونك سي انديسكوتابل. حنا ديجا هضرنا على لو براسلي ديدونتيفيكاسيون يعني ما يمكنش نعاودو نهضروا عليه. Et le matériel pour la désobstruction des voies aériennes. Donc, concernant le matériel, le soin, le nouveau-né. Alors, le matériel de la réanimation. Donc, la réanimation, on va par la suite. Donc, en général, il y a un matériel d'aspiration, matériel de la ventilation, de l'intubation, la générale. Donc, avec ça, on va par la suite. Alors, les gestes, donc les gestes immédiats, les gestes essentiels, qu'on les 4 gestes immédiats chez le nouveau-né, qu'on y déjà. Yalla البنات. Prévention des hypothermies. Eh bien, oui. Simulisation de la respiration. Oui. Évaluation de l'état de nouveau-né. L'état nouveau-né, oui, Yasmine. Oui. Simulation de la respiration. Donc, il y a la désobstruction de bicopharyngée. Très bien, voilà. Donc, on a les 4 gestes immédiats, la prévention de l'hypothermie. Donc, on a normalement. Oui, non?
Les greffes des obstructions bucco-pharyngées. Oui, le deuxième geste. Donc, la prévention de l'hypothermie اللي قلنا. Alors, قلنا هذاك le nouveau-né à son refroidir rapidement. Donc, notamment par évaporation. Alors, sa température centrale, قلنا, ça baisse au moyen de 0,1 degré, يعني par minute. Donc, هذاك le nouveau-né, كل دقيقة كتهبط ليه la température centrale ديالو de 0,1 degré. هادشي علاش قلنا لا بريباراسيون ديال لو نيسيسير بوغ ابياج وهذا ما نبقاوش نضيعوا الوقت عاده في نقلب ونضيع انا كنضيع ليه الوقت داكوغ دونك بالنسبه لا تمبيراتور قلنا وفوازيناج دونك خاص تكون 26 دونك بالنسبه لدوك لي طابل شوفونت اللي كنخدموا فيهم دونك لي طابل نورمالمون خاص تكون 37 بوغ ان نوفو ني ا تيرم وخاص تكون عندنا 39 بوغ ان نوفو ني اللي هو بريماتوري داكوغ. Alors, au les gestes diana, donc dima, il faut sécher le nouveau-né avec un champ sec et stérile et l'envelopper dans un champ les rois chaud. Donc, faites qu'on dit la réception ou la faites qu'on dit l'accueil d'y avec le nouveau-né. Donc, avec le champ, nous tous le matériel. Donc, une fois qu'on dit fait la réception le nouveau-né d'y ou la qu'on dit fait l'accueil avec le nouveau-né d'y donc avec le champ les rois sec ou stérile. Donc, كنحاول نمسح ليه يعني راسو سيرتو كنبداو بلا تيت دونك حيت لي بوال تيشد لينا الفزوبيه دونك غتهبط لينا لا طومبيراتور دونك كنبدا ليه باسو مزيان تنمسح ليه لا تيت وكندير ليه البوني ديالو دونك كتسمى لا مينوت دور دونك كندير ليه البوني رابيدمون ونحاول نمسح لو ريست ديال لو كور اللي بقى ليا وكنلوح هذاك لو شون وكندير ان اوتر شون دونك غتقولوا لي ما كاينش لي موين ما كاينش لو ماتيريال ما كاينش وي سي فري مي كنحاول نخدم بداكشي اللي عندي دونك ملي غادي ندير واخا ندير غير لا غارنيتور ديال لا فام واخا ناخذ ليها شي حاجه من حوايجها ونديرو في واحد ان اوتر شون اللي هو يكون سيك ويكون ما فازكش دونك حيت كيف ما تنشوفوا ان كنشوف دي ستاجير تيخدموا بدي شون اللي تيكونوا فازكين تيكونوا يعني فازق هذاك لو شون وكتبقى كتلبس فيه وكتبقى كدير في المونسوراسيون ديالها وكتبقى كدير في لي جيست ديالها كاملين يعني من لا فاكسيناسيون من لا فيتامين كام فوق هذاك لو شون اللي هو فازق الوغ حنا قلنا اول جيست ايميديا دونك لا بريفونسيون ديال ليبوثيرمي دونك هادشي داخل في لي ميزور ديالنا بريفونتيف ديال لو ريفرواديسمون دونك هادي كونسيرنون le premier geste. Alors, dans le cas idéal, un contact contenu peau à peau entre l'enfant et sa mère. Donc, il y a la méthode Kongoro. Donc, كناخدو داك le nouveau-né ديالي كنديرو بو ابو يعني كيكون يعني كتشديه وكديه في لابواترين ديال لا مامون ديالو بو ابو وهذه زعما سي اون ميثود لي تري بينيفيك ولكن مالوغوزمون في لي كونديسيون ديالنا ما يمكنش نديرو هاد لا ميثود هذه لان لو ميليو فاش خدامين دونك مالوغوزمون ان ميليو لي ديفافورابل اللي ما عندناش لي موين باش غادي يكون عندنا لا كليماتيزور وعندنا دابا باش غنسخنو دونك دو بريفيرونس كنديرو هاد لي ميزور اللي قلنا دابا هذه احسن ميثود. الوغ بالنسبه لا ديزوبستريكسيون بيكوفارنجي دونك هذه هي ديك لاسبيراسيون اللي كنديرو ليه في لا نيسونس ديالو دونك ما الا كان عندنا واحد نوفون اللي هو سوفرون ولا شي حاجه دونك ما كنديروش الا لا ديزوبستريكسيون بيكوفارنجي دونك كنديرو لاسبيراسيون كامله. الوغ لاسبيراسيون حنا ديجا هضرنا عليها دونك كنبداو بلا بوش كتكوني موجده حداك ان سيروم سالي دونك كديري لا سوند كتبداي لاسبيراسيون ديالك بار لا بوش ومن بعد كتغنسي هذيك لا سوند في لو سيروم وكتمشي لي فوس نازال فوالا دونك من بعد حنا غنشوفوا لاسبيراسيون. الوغ بالنسبه لا ستيمولاسيون ديال لا ريسبيراسيون كتحاولي تستيمولي هذاك لو نوفوني ديالك زعما كديري دي بتيت كاريس على لو دو كنديرو دي تاكتيل على لي تالون دي بتيت تاكتيل على لي تالون باش كنستيموليو ليه لا ريسبيراسيون ديالو دونك il se fait par stimulation tactile ديال لي بتيت تاب sur les plantes du pied اولا دي كاريس ابوي sur le dos دونك تنشدو الوغ تنشدو كنقطعو عندي مزيان وكندير دي بتيت كاريس كنبقى غادي كندير ليه في لي كاريس على لو دو ديالو وكندير دي بتيت تاكتيل على لي تالون كوم صا باش كنستيمولي ليه لا ريسبيراسيون.
Alors, بالنسبة l'évaluation de l'état de nouveau-né, donc بالنسبة لهنايا باش كنخدموا بلا سكور d'Apgar. Donc le score d'Apgar كلكم عارفينه. Donc c'est une méthode اللي كنévaluer بها l'état de nouveau-né à la vie extra-utérine. Donc le score d'Apgar, donc il se fait en première part par l'appréciation de la respiration, la fréquence cardiaque. Donc شنو هما les 5 éléments du score d'Apgar بعدا؟ نديرو un petit rappel. Déjà قلناهم les 5 éléments du score d'Apgar. Yalla, rapidement. Nous les 5 éléments du score d'Apgar. Le tonus, le cri. Oui, oui, ça, le tonus. Oui, le tonus musculaire. Oui, le cri. La respiration. Très bien, la respiration. Oui. Les réflexes. La coloration de la peau. Les réflexes, ما عندناش هكا réflexe في score d'Apgar. Donc comme critère, donc ملي كنقول l'examen, انا كندير l'examen général اللي هو فيه l'examen du tête jusqu'à pied وكندير le score d'Apgar وعاد كنشوف les réflexes. هو l'examen neurologique. Donc les réflexes ما داخلينش عندنا. قلنا le rythme cardiaque, قلنا la respiration, قلنا le tonus, زيد. La coloration de la peau. Oui, donc le cri, donc la réaction à la stimulation. Voilà, très bien. أستاذة le partage Oui. de l'écran. Donc أنا بقى عندي chapitre 10 هو اللي affiché. واش tout le monde affiché عنده chapitre 10 أو لا كي؟ tout le monde عنده affiché. Oui, tout le monde عنده affiché. حيت حنا كنديرو un petit rappel باش غنشوفوا هاد les éléments وحده بوحده. Voilà donc كنهضروا d'une manière générale وعاد غنمشيو كل حاجه غادي نديطايوها. اوكي غير كنصحاب انا بانه بلوكي في يعني في هذيك لا كلشي عنده chapitre 10 soit en nouveau-né en maternité. Ok, merci. Merci à vous. Donc, donc, il se fait en premier temps par l'appréciation de la respiration, de la fréquence cardiaque et de la coloration de l'enfant. Elle est complétée par le score d'Apgar, donc qui résulte de la cotation de 0,2, donc 0 à 2. Alors, les critères de le score d'Apgar, nous font par la suite un tableau. Et voilà, كل حاجة غنشوفوها يعني بوحدها. Donc, هنايا حنا عندنا un petit rappel على la séance اللي دازت. Donc, d'abord, غنمشيو soins et examen de routine dans les premières heures de vie. Alors, il faut évaluer immédiatement et rapidement l'état initial de l'enfant afin de mettre en route une réanimation si nécessaire. Donc, le matériel de réanimation doit être apporté demain et prêt à fonctionner. Donc, هو الشيء اللي قلنا دابا. Alors, ماشي كاع الوليدات اللي كيتزادوا عندنا donc كيتزادوا خاصهم nécessite واحد la réanimation. Donc, نتوما شفتوا يعني selon l'état, selon le score d'Apgar. Donc, هذا le score d'Apgar اللي حنا هضرنا عليه هو اللي كيحكم علينا واش كنغيانيميو هذاك لو نوفوني او لا ما تنغيانيميوش. دونك ماشي كاع لي نوفوني كنغيانيميوهم مي هاد لي جيست اللي قلنا لي 4 جيست ايميديان هذوك شي تو لي نوفوني كاملين. اما دابا لا ريانيماسيون دونك سي نيسيسير يعني الا كان عندنا ان سكور d'Apgar لي انفيريور ا 8 ولا انفيريور ا 7 ولا هنا عاد كنديماريو لا ريانيماسيون ديالنا. Donc, أول حاجة donc عندنا la libération des voies aériennes. Donc, il faut essuyer le nez et la bouche pour dégager les voies aériennes. Donc, كلكم دابا كتعرفوا ديروا l'aspiration. Donc, n'aspirer le nez et la bouche en cas d'encombrement manifeste. يعني إلا كان عندنا un encombrement. Donc, احنا ديجا شرحنا شنو هي un nouveau-né encombré. D'accord. Donc, il a oui, très bien. Donc, il a un encombrement. Il y a fin كنديو هاد l'aspiration اللي قلنا كنبداو بلا بوش وكنغنسيو لا سوند وكنديو لو ني. D'accord. Donc, هذه بالنسبة l'aspiration. Donc, بالنسبة للكلومباج et soins de cordon. Donc, le clompage du cordon devrait être retardé de moins 2 minutes. Donc, ديما تنقولها لكم كنقول لكم normalement خاصنا نخليو 2 minutes حتى 3 minutes. فاش كيتزاد عندنا هذاك لو نوفوني كتحطيه سور لو فونتر ديال لا مامون ديالو ونورمالمون كتخليه واحد 2 minutes ولا 3 minutes عاد باش كدير لو كلومباج ديال لو كوردون. Donc, c'est très bénéfique pour les nouveau-nés. C'est très bénéfique. Ou les professeurs, ou pour les conférences, ou les congrès, de préférence, les 2 à 3 minutes. Mais, نقولها وكنعاودها ماشي عندي ان nouveau-né souffrant ونخليه لا قالت لنا الاستاذه كنخليه 2 minutes حتى 3 minutes. Il faut faire attention.
حنا كنهضروا دون مانيير جينيرال ولكن كنتعاملوا selon les conditions يكونوا عندنا دي كونديسيون فافورابل ماشي الشتا والبرد وما عرفت اشنو تيطيح ونخلي انا هذاك لو نوفوني محطوط لا خاصنا نخليوه 2 حتى 3 مينوت داكور il faut faire attention دونك نشوفوا لي كونديسيون اللي خدامين فيهم لو كليما كلشي الا ما كانش عندي ان نوفوني اللي هو سوفرون وعندي واحد لا سال داكوش بيان ايكيبي فيها الشوفاج ديالها فيها لا كليماتيزاسيون ديالها فيها لي كونديسيون يعني فافورابل لي كونديسيون لوكال فافورابل دونك ما فيها باس لا خليت هذاك لو نوفوني واحد 2 حتى 3 مينوت وبيان سور ما يكونش عندي سوفرون مزيان يعني لابكار ديالو 10/10 غوز لي كري ديالو مزيانين ريغوروز مزيان دونك هذا غنخليه ماشي مشكل نخليه 2 حتى 3 مينوت عاد ندير لو كلومباج سي كلير وي وي داكور دونك ماشي يزاد عندنا ان نوفوني سوفرون ونخليه لا سي تري بينيفيك سي تري بينيفيك وي مي في لي كونديسيون اللي هما فافورابل الوغ donc, normalement, pour une transfusion optimale, garder l'enfant sur le ventre de sa mère. Donc, il a dit, il y a 2 à 3 minutes. Donc, clamper le cordon avec 2 pinces de cocher. Donc, les pinces de cocher à 10 cm de l'ombilic et couper entre les 2 pinces. Utiliser une lame stérile ou des ciseaux stériles. Donc, des stinks de 2 utilisés pour une éventuelle épisiotomie. Donc, lier le cordon avec un clan de barre. Donc, les clans de barre, هما les clans اللي خدامين بيهم هما دوك les clans البويض أو البلو. Donc, كلكم راكم تعرفوا دابا les clans. Ou un fil stérile. Donc, كنديروا double ligature en laissant un moignon de 2 à 3 cm. Alors, هنايا normalement قبل avant ما كانوش les clans. كانوا n'est pas disponible. كانوا كيديروا les nœuds. Oui, كانوا كيديروا les nœuds, كانوا كيديروا les ligatures bleu fil. دونك ما كانوش هاد لي كلون دو بار الوغ هنايا لاحظتوا كانوا كيستعملوا لي بانس كوشر بزاف سو كي في بور لا فام خاص كي ليها 2 بانس دو كوشر وعاد سيزو وعاد بورتيغوي وعاد لو ريست ديال لي انسترومون الوغ هنا كنا كنستعملوا 2 بانس كوشر بور شاك فام الا لاحظتوا دابا ملي ولاو عندنا هاد لي كلون دو بار ما بقيناش كنديروا 2 بانس دو كوشر دونك كنا كنديروا دابا جوست يعني كدير لو بانس كوشر في لو كوتي ديال الماتيرنيل وكدير لو كلون ديالك دونك نورمالمون لو كلون خاصني نخلي 2 à 3 سنتيمتر تنقول لكم ديما عبر صباعكم 2 صباعان تقريبا لاندكس ولو ماجور كتخلي 2 صباعان تقريبا عاد باش كندير لو كلون ديالي ما كنديروش جوست على لومبيليك داكور وما كنديرش ثاني ما كنخليش ثاني لومبيليك طويل بزاف دونك 2 à 3 سنتيمتر صافي سي كلير وي دونك تفكروا عام 2 à 3 مينوت نخليو لو بيبي وتا بالنسبه للكلومباج راه 2 حتى 3 سنتيمتر دونك ما غاديش نقول لكم شدوا المتر غير بوندو تعبروا مي غديروا صباعكم دونك غديروا لاندكس ولو ماجور تقريبا 2 صبعان مزيان لارج هكا وتعبروا غير بصباعكم وديروا لو كلون من بعد ان شاء الله افيك لو طون افيك لابيتود وافيك غتبداو تمشيو ليه نيشان ما ديروا لا صباعكم لا سنانكم غتمشيو نيشان داكور دونك هنا vous êtes au cours d'apprentissage donc ديما ندير 2 صبعان وعاد ندير لو كلون ديالي سي بون دونك بالنسبه لي فيلم عمركم ما شفتوا شي كلومباج بلو فيل ياك البنات لا شفناها كاين داكور كان ريبتور ديال لي كلون ولا شنو لا شفتها في السويد دو كوش واحد البيبي دايرينها لي ولكن شنو ماشي تحليه لا واش كان عنده لو كلون وتحليه ولا ما كانوش لي كلون كانوا ريبتور ديال لي كلون ما كاينينش ني با ديسپونيبل ولا علاش درتو ليه لو فيل لا انا شفت في السويد دو كوش وهما ديجا مدايرينو ليه ماشي حضرت لي شي واحد داروها لي داكور دونك يعني ما عندوش لو كلون كان دو كوش شفتي لي سوان ديالك ديال السويد دو كوش دونك ما عندوش لو كلون دايرين ليه لو فيل ولكن كان واحد شويه ديال لو سون فيه داكور فوالا تري بيان دونك هنا فين كاين المشكل الوغ نورمالمون فاش كندير داك لو كلون ديالي سي بور سا سولتكم دونك نورمالمون هادوك لي كلون زعما سيرتو لا مارك الاولى اللي كانوا بويض كانوا زوين مازال هاد لا دوزيام مارك اللي كاينه شويه ناقصه مي بون دونك نورمالمون فاش كنبغي ندير لو كلون ديالي انا وريتكم في لاصال نورمالمون ما نقربش لو كلون بزاف حتى لديك واحد لو سيركل كاين ياك وما نبعدوش يعني بزاف باش يتسد ليا لو كلون مزيان دونك وديما الفو فيريفي حيت كيف ما قلنا لو كوردون امبيليكال ياك قلنا فيه شحال قلنا فيه من لي زارتير ولي فين شحال
2 artères, une veine. 2 artères, une Très veine. bien, Ilham. Donc, 2 artères et une veine. Donc, ملي كنهضر على la veine ou les artères, كنهضر على une circulation. يعني هذاك لو كلون إلا ما تكلونباش ليا مزيان صافي دغيا غيبدا دايز ليا لو سون. راه حتى هذاك البيبي غيبدا يساني. انا ماشي نحضر عام السينيومون ديال ليموغاجي ديال لي فام، انا نحضر حتى من السينيومون كوردون ديال لو نوفوني ديالي. داكوغ دونك هادشي علاش كنقول لكم ديما يلفو فيريفي هذاك لو كلون مزيان واش بيان ادابتي واش مسدود مزيان، سينو غيبدا يساني ليكم لو كوردون. داكوغ دونك بالنسبه لهنايا كوم سوان دونك il faut désinfecter avec l'ombilic avec une compresse stérile imbibée de chlorhexidine او اللي قلنا داك النهار دونك باش ما نقولش عليكم السميات تلفوا. دونك نورمالمون لا ديزانفيكسيون ديال لو كوردون كنا كنديروها جوست بالالكول. شحال قلنا من دوغري اللي كنستعملوا الوليدات الصغار؟ شحال الالكول شحال؟ 60. Très bien. Donc l'alcool à 60 هو اللي كنديرو لي نوفوني دونك هو باش كنديزانفيكتيو لو كوردون. اما بالنسبه لينا حنا الالكول اللي كنستعملو très bien donc l'alcool à 70 très bien pour la désinfection des mains. Voilà donc هادي عقلوا عليها. دونك ماشي اي الكول غنفالي الكول غنمشي نديرو لا قالوا لينا نديرو كومبريس امبيبي في الكول ونديرها. دونك نورمالمون الكول à 60 والالكول اللي كنخدموا به حنا اللي كنديزانفيكتو به لي مان ديالنا دونك الكول à 70. Voilà très bien إلهام. الوغ من بعد فوالا حنا غنشوفوا لو سكور دابكار اللي قلنا غنشوفوه يعني بيان ديتايي. دونك لو سكور دابكار دونك كيف ما قلنا يعني هو واحد البروف كي بيرمي دابريسيي ليتا دو نوفوني يعني اون شيفر. دونك هنا دونك établi à 1 et 5 minutes après la naissance et noté dans le dossier médical et le carnet de santé de l'enfant. Donc normalement que شفتوا كامل les dossiers d'accouchement يعني في لا بارتي في لا كاز اللي فيها لا بارتي ديال لو نوفوني دونك يعني كتشوفوا بيان سور لا دات لور و لو سكس و لو بوا دونك كتلقاو لو سكور دابكار. دونك كلكم شايفينه في لي كارني يعني اسونسيال ومهم بزاف نعرف هذا لو سكور دابكار لان كنكتبوه في لو دوسي داكوشمون ديالي. داكوغ يعني كنشوف لا بروميير مينوت شحال كان لو سكور دابكار و ابري 5 مينوت دو نيسونس شحال ولا. دونك واش كان هذاك لو سكور 10 sur 10 و après 5 minutes de vie يعني ولا بقى عندي 10 sur 10 يعني عنده une bonne adaptation à la vie extra-utérine او لا داك لو نوفوني تزاد ليا مزيان دونك تزاد ليا بان سكور دابكار 10 sur 10 و après 5 minutes de naissance ولا عندي 8. دونك هنا بوين دانتيروغاسيون بوركوا علاش. دونك خصني نقلب على لا كوز علاش هاد لو بيبي تزاد عندي مزيان من بعد غادي وكيهبط ليا لو سكور دابكار ديالو اولا دي فوا كيكون لافيرس. دونك كيتزاد عندك في لا نيسونس مثلا 8 sur 10 و ابري 5 مينوت يعني سخنتيه ولبستيه وريانيميتيه مزيان ابري 5 مينوت ولا عندك 10 sur 10 دونك هنا مزيان. فوالا دونك حنا نشوفوا هذا الشيء. الوغ قلنا ce score est un outil de suivi de l'adaptation de l'enfant à la vie extra-utérine et n'est pas utilisé pour poser les indications de réanimation qui doivent être appréciées à la naissance. Donc, selon la présence ou non de respiration spontanée, sans attendre l'évaluation à 1 minute. Donc, en cas de réanimation, le score d'Apgar est établi de manière rétrospective. Si le score d'Apgar est inférieur à 4 à 1 minute ou inférieur à 6 à 5 minutes, la sage-femme doit faire appeler le médecin et poursuivre les gestes nécessaires selon les besoins. Une fois stabilisé, l'enfant doit être gardé en observation au moins 24 heures. Voilà, donc هنايا normalement كيف ما كنعرفوا كاملين دونك لا ريانيماسيون ديال لي نوفوني دونك بالدرجه الاولى كتكون لا ريانيماسيون ديال لا ساج فام حيت لي ميزور ديالنا كاملين كنلعبوا على الوقت. هذا المفهوم كنلعبوا على الوقت. يمكنش لي انايا عندي ان نوفوني اللي هو يعني سوفرون ونبقى انا نعيط للبيدياتر ونساي نتيجي البيدياتر وخلاص حنا كنهضروا على لا ستركتور ديالنا ديال لا ماتيرنيتي ديالنا دونك او نيفو ديال لوبيتال شفتوا سيرفيس ديال لا ماتيرنيتي فين وسيرفيس ديال البيدياتري فين. داكور يعني خاصك طاكسي. الوغ ما يمكنش انا نكروازي لي بغا ونساي انا حتى يجي الميدسان بيدياتر هذا الا ما كنتش في الويكاند ما كاينش اصلا او لا نساي لو ميدسان ايرجونتيست يجي عندي او لا نساي لو ريانيماتور او لا كيلكو سوا. دونك لا ريانيماسيون بالدرجه الاولى ديال لا ساج فام. دونك انا اللي كندير لا ريانيماسيون انا اللي كندير لي سوان ديالي انا اللي كندير لي ميزور ديالي انا اللي كندير كلشي. دونك او ميم طون فور ميزور انا كنعيط او اللي معايا كتعيط
ولكن ماشي غنكروازي لي بغا ونسيجي لو بيدياتر هو اللي يدير لا ريانيماسيون ديال لا ساج فام. والوغ ماشي كتقولي ثاني شي ساج فام تقول لك انا كنطير في لا ريانيماسيون صافي دونك il faut avertir. سي فري كندير لا ريانيماسيون سي فري واقيلا كاع تزاد بداك لو سكور دابكار 6 ولا تزاد 4 كاع اون ايتا دو مور ابارونت ودارت لا ريانيماسيون ديالي ولا ريكوبيري بار لا سويت مي سا نوبيش كندير لي لا كونسلطاسيون ديالو كونسلطاسيون ميديكال حيت هذيك كتسمى الميديكو ليغال دونك كندير واخا انا ولا ليا مزيان واخا دونك طونك تزاد ليا avec un score d'Apgar les 6 ou en état de mort apparente يعني ملي كنهضر على état de mort apparente يعني inférieur à 3 donc ولا ليا مزيان صافي نحبس donc il faut avertir le médecin il faut avertir le pédiatre لان يقدر ثاني par la suite يدير ليا ثاني شي بيك يقول لك انا ما علمتينيش داكوغ دونك واخا كندير لو جيست ديالي ولكن كنعلم ديما او فيغ وا ميزور داكوغ نكملوا فوالا دونك هذه هو نورمالمون هذا هو السكور دابكار ديالنا غنشوفوا دابا لو طابلو ديال هذا السكور دابكار دونك فوالا ها هو لو طابلو كيبان لكم كاملين لو طابلو ياك وي داكور الوغ دونك بالنسبه لو طابلو ديالنا ديال لو سكور دابكار دونك ها نتوما لاحظتوا دونك ها هما لي 5 كريتير اللي عندنا دونك لا كولوراسيون لا ريسبيراسيون la fréquence cardiaque, le tonus ou la réactivité ou اللي كنسميوها حنايا la stimulation. Donc بالنسبه لهنا عندنا 0 1 2 دونك هي اللي قلنا كنديرو من 0 حتى ل 2 وكل كريتير في هاد لي 5 كريتير كنعطيو 2 بوين شاك كريتير في هاد لي 5 éléments كنعطيو 2 بوين هي باش كتعطينا 10 sur 10 داكوغ دونك بالنسبه لا كولوراسيون الا كان عندنا زاد يعني واحد لا بالور اكستريم هنا كنعطيو 0 الا تزاد عندنا هو غوز ولكن لي زيكستريميتي دونك سيانوزي يعني دياتو واجلاتو زاقين ولكن لو ريست ديال لو كور غوز كنعطيو 1 الا تزاد توتالمون غوز يعني كامل غوز بدياتو باجيلاتو بكلشي هنا دونك سي 2 داكوغ دونك كتعرفوا كلكم تخدموا بلو سكور دابكار دونك بالنسبه لا ريسبيراسيون الا ما كانش عندنا لا ريسبيراسيون كاع دونك اوكين دونك سي 0 باردون الا كانت عندنا واحد لاسبيراسيون اللي هي انورمال يعني كتكون لونت او لا سوبرفيسيال او لا كتحسي به عنده واحد لابني ابنيك ما كيقدرش يريسبيري ولا شي حاجه دونك هنا كنعطيو 1 الا كانت عندنا اون بون ريسبيراسيون كتبان لك لا ريسبيراسيون ديالو نورمال دونك هنا كنعطيو 2 Alors, بالنسبة لا فريكونس كاردياك دونك إلا ما كانتش كاع دونك سي زيرو بيان سور إلا كانت عندنا انفيريور à 100 باتمون بار مينوت إلا كانت تقل من 100 باتمون بار مينوت دونك سي 1 إلا كانت سوبيريور à 100 باتمون بار مينوت دونك سي 2 لو تونس دونك لو تونس حنا كنا كنعرفوا يعني كنشدو كنجمعوا ليه يديات مزيان وكنطلقوه باش كنشوفوا لو تونس ديالو واش مزيان واش مشنوق مزيان ولا ماخي دونك الا ما كانش عندنا كاع لو تونس حسيتي به ماخي كامل والو ما كيغيريش معاك اللي لو تونس ابسون دونك سي 0 الا كانت عندنا واحد ليبوتوني يعني عندنا اون فليكسيون incomplète ديال لي زيكستريميتي دونك سي 1 الا كان بون فليكسيون كومبليت ديال لي زيكستريميتي يعني كتشديه مناجلات وكتجمعيهم وكتطلقيهم ويديات وكتجمعيهم وكتطلقيهم وكيتطلق مزيان ويعني كيريبوندي معاك مزيان دونك سي 2 Alors, le dernier critère اللي بقى عندنا donc la réactivité donc après la stimulation إلا كدير la stimulation هي la stimulation ديالنا اللي قلنا يعني دو بتيت كاريس على لودو دي تاكتيل على لي بلون ديال لي طالون ديالو إلا كانت نول ما كاينش donc c'est 0 إلا كانوا دي بتي غريماس donc c'est 1 إلا كان بون كيغوت لك مزيان وما حد كنتي كتستيميلي فيه هو كيغوت وواحد لو كري اللي هو فيغورو donc c'est 2 الوغ نتوما ما غاديش نبقاو شادين وكنحسبوا واحد جوج صيفه واحد جوج كيبان لكم يعني غتاخذوا لابيتود اين فوا شيا اين فوا يعني كيخرج شي دير الديغاجمون ديال لا تيت وكتخدي لاكوشمون ديالك وكيخرج راك هذيك الساعه بين عينيك ما غاديش نبقى نحسب كل حاجه بوحدها مي اين فوا كيبان لك غوز كامل كيبان لك كيغوت وكيبان لك جيلاتو وكيتاكل وكيتنفس مزيان سوغ بلاصه غتعطيه 10 سير 10 ما غاديش نشدو نبقى نحسب ليه حاجه بحاجه D'accord?
دونك هادشي غتاخدوه مع لابيتود ومع الوقت ان شاء الله. مي هاد لو سكور دابكار جو بونس ديجا بديتو كتخدموا به، دونك بديتو كتعلموا منه واحد شويه، نيسبا؟ وي وي فيو لي كوتاسيون ديال لو سكور دابكار. يعني كيف ما قلت لكم ما غاديش نحطو نبقى جالسه نحسب، ما كيبان لك رابيدمون كتيفاليي داك لو سكور دابكار ديالك. يعني ملي قلت لكم من لاكوشمون كيبان لك، بان لك تزاد زاق وما كيغوتش وما خي وهذا، دونك بيان سور راه كل حاجه كتنقصي منها. سي بون بور لو تابلو دو سكور دابكار. دونك هاد لي كريتير ديال لو سكور دابكار تحفظوهم، هاد لو تابلو غتحفظوه كامل بار كور. نعرف لا ديفينيسيون ديال لو سكور دابكار. سي كوا لو سكور دابكار؟ لان دابا حنا دي ساج فام كنا غتقولي غير ما داك السكور ما كنقولهاش، كنقولوا غير البار ديالو، ولكن غيجي ريسبونسابل ولا غيجي يسولني سي كوا لو سكور دابكار. غنهضر انا معاكم ونقول سكور دابكار. سي كوا لو سكور دابكار؟ كاين لا ديفينيسيون دو سكور دابكار. دونك نكون عارفه لو سكور دابكار سي اون épreuve qui permet d'apprécier l'état de nouveau-né en chiffres. Donc il consiste à évaluer 5 éléments ou les 5 critères liés à la fréquence cardiaque, les éléments. Donc l'évaluation pour chacun de ces éléments est estimée à la première minute de vie. يعني كنشوفوا في ديك الدقيقه الاولى فاش يلاه كيتزاد après la naissance, puis à la donc 5e et la 10e minute de vie. D'accord? Donc هذا هو le score d'Apgar. C'est bon? عندكم شي تساؤل؟ Bien? C'est clair? وي D'accord. Donc pour un enfant ou un nouveau-né le wassin, يعني ما فيه حتى شي حاجه، né en général cyanosé devient rose dans les 30 secondes qui suivent le déclenchement de la respiration. Cité donc chez les enfants un peu sombres, évaluer la coloration au niveau de la plante du pied, de la paume des mains, du muqueuse. Donc لا لاحظتوا مثلا des fois فاش كنكونوا نديروا لاكوشمون، فاش يلاه كيتزاد عندك كيتزاد سيانوزي، كيتزاد زرق. داكور؟ مي ما تكونيش بديتي كاع لا ريانيماسيون ديالك، يعني غير واحد 30 سكوند من بعد كيولي غوز. داكور؟ كيولي غوز كامل. دونك هذا ما غاديش نقص ليه لي بوين، نعطيه واحد لو سكور دابكار اللي هو دونك طونك تزاد مزيان وغوت وهذا. دونك دي فوا كتزاد ديك الزرقيه عي في الاول، مي جوست ابخي كيولي لينا غوز. دونك هذا تا هو غنعطيوه دو. داكور؟ دونك سوف الا بقى ليا غوز لي زيكستريميتي كيف ما قلنا بقاو ليا مثلا بلو، يعني يديات وواجيلات بقاو بلو، ولكن لو ريست ولا غوز، دونك هنا غنعطيه واحد. داكور؟ وي دونك هنا هاد لي بتي طابلو غنشوفوهم رابيدمون. دونك مثلا الى في ابخي 1 مينوت دو في ولا تا لو سكور ديال. دونك الا كان عندي اونتر 0 ا 4 في الدقيقه الاولى فاش يلاه تزاد، الا كان عندي اونتر 0 ا 4 هنا عندي اون اسفيكسي. داكور؟ دونك الا كان في الدقيقه الاولى اللي يلاه تزاد فيها، دونك عندي هنايا اون اسفيكسي. الا تزاد ليا من 5 حتى ل 7، يعني هذا كان عنده عطيته في الكوتاسيون ديالي عطيته من 5 حتى ل 7، دونك ديفيكولتي دادابتاسيون. داكور؟ وإلا كان عندي من 8 حتى ل 10 هنا كنقول عنده بون ادابتاسيون. داكور؟ وي هذه بالنسبه لا بروميير مينوت دو في. الوغ ملي كتكون عندي في 5 مينوت، يعني ملي كتخليه وابخي 5 مينوت وكتعاودي تشوفي لو سكور دابكار ديالك، دونك هنايا كنمشي نقول دونك من 0 حتى ل 6، يعني ماشي 0 حتى ل 4 بحال في الدقيقه الاولى. شفتوا في لا بروميير مينوت دو في كنشوفوا من 0 حتى ل 4، ديك الساعه كنقولوا عنده اون اسفيكسي. دونك هنايا في ابخي 5 مينوت دونك كتولي حتى الفيل كتقولي عنده اون اسفيكسي. بالنسبه للديفيكولتي دادابتاسيون من 7 حتى ل 8. باغ كونطخ ان مينوت كتكون عندنا من 5 ل 7، ومن 9 ل 10 كتقولي عنده بون ادابتاسيون. واش فهمتوا هاد لي طابلو البنات؟ وي Là, il reste moins d'une minute pour la fin de la réunion. Donc, داكور غير خبرتك للناس. داكور ميرسي. فوالا دونك هذا بالنسبه للسكور دابكار. الوغ دابا غنمشيو نشوفوا ليكزامان كلينيك ديال لو نوفو-né. دونك ليكزامان كلينيك. Donc concernant l'examen clinique, est un examen complet de l'enfant doit être réalisé
le plus rapidement possible et de préférence dans les 2 premières heures par la personne responsable de l'accouchement. L'examen est réalisé sans une rampe chauffante. يعني فاش كنكون ندير ليه l'examen ديالو دونك نورمالمون تنديرو في لا طام شوفونت بيان سور ما غاديش نشدو ونبقى نعايا فيه ونقلب ليه فراسو في يديه في هذا دونك بالنسبه للإكزامان دو نوفوني دونك كيف ما كنقولوا ديما دونك ملي نكون نقلب ان نوفوني دونك خاصنا نقلبو دو تيت جيسكا بيي دونك من راسو عينيه فمو وانا هابطه ونعطى دو تيت جيسكا بيي وكنمشي حاجه بحاجه باش ما كننسى حتى شي حاجه دونك هذا بالنسبه للإكزامان جينيرال دونك كنقلبو كامل دو تيت جيسكا بيي من بعد كنشوف الإكزامان نورولوجيك دونك شنو هو الإكزامان نورولوجيك يلا قلتها لكم عيدها بشويه سي كوا الإكزامان نورولوجيك لي ريفلكس Très bien, c'est le réflexe archaïque. Donc, هما les réflexes اللي كنقلبوا عليهم من بعد. Donc, هذا هو بالنسبة للإكزامان. Donc, غنشوفوا هنا rapidement l'examen clinique ديالنا وعاد par la suite إلا كفتنا la séance غنديتايو وما كفتناش غنكملوا la séance prochaine إن شاء الله.